نصيحتي للكتل السياسية. الآن كان سماحة السيد مقتدى الصدر يسيطر على الشارع العراقي حقيقة. يوم الخميس يصدر بيان يقول يوم الجمعة تظاهرة مليونية، تجي يوم الجمعة تظاهرة مليونية من كل أنحاء العراق. وأنا أتحدى واحد يطلع، والجميع هسه ما أريد أزايد، بس ما يطلعون 1000 واحد إذا يجمعون كلهم. هذه السيطرة على الشارع أستاذ عدنان، هاي السيطرة على الشارع، وأنه السيطرة من شخص ابن رجل دين معروف، ورجل لا يحب إراقة الدماء ويحافظ على العراق. هاي مهمة جدا، بدل أن يسيطر أحد قد يمتلك رؤية غير هذه الرؤية، أو تجير من وكالات استخبارية، أو تجير من ناس معارضين أو مؤثرين على العملية السياسية، وبالنتيجة تعرف هذا الشعب شعب مو سهل، شعب غاضب، شعب غاضب على الحكومة، شعب غاضب على البرلمان، شعب غاضب على السياسيين، قد يؤدي إلى أن يعني أشياء لا أستطيع أن أتكلم بها. ونعلم الشعب إذا ثار وإذا غضب.